الفاضل، هذا فضل الله عز وجل، هذا جود الله، هذا كرم الله عز وجل. الذي يقول سبحان الله عدد خلقه فإنه يكون قد سبح عدد خلق الله. ولك أن تتصوري كم عدد خلق الله مما نشاهد ومما لا نشاهد. السماوات من خلق الله، والأرضين من خلق الله، والكواكب من خلق الله، والبشر من خلق الله، والجن من خلق الله، ويخلق ما لا تعلمون، كله من خلق الله. ولذلك لما يقول سبحان الله عدد خلقه، سبحان الله رضا نفسه، سبحان الله زنة عرشه، سبحان الله مداد كلماته، الله أكبر، مداد كلماته. ولذلك جعلها النبي عليه الصلاة والسلام من أذكار الصباح، فالإنسان يذكر الله عز وجل فيأتي بهذه الأذكار. والمقصود أختي الفاضلة لما تقول سبحان الله عدد خلقه، يكتب الله عز وجل لك هذا التسبيح عدد خلق الله، ويكتب الله لك هذا التسبيح عدد زينة العرش، ويكتب لك هذا التسبيح عدد رضا الله، ويكتب لك هذا التسبيح عدد مداد كلمات الله.